مين فينا مسألش نفسه ليه المصري القديم آمن بالبعث والخلود؟ وجاتله ازاي أصلا فكرة إن في حياة تانية بعد الموت؟ المصري القديم كان بيتأثر جدا بالعوامل الطبيعية اللي بتحصل حواليه، يعني كان بيشوف الشمس بتشرق الصبح وبتختفي بالليل وترجع تشرق تاني في اليوم اللي بعده، وبيشوف النيل اللي كان بيحصل له فيضان وبعدين تنحصر المية وترجع تفيض تاني في العام اللي بعده، وبيشوف النباتات اللي كانت بتنمو وتدبل وتموت وترجع تنمو تاني في الموسم اللي بعده. كل الظواهر دي لفتت انتباه المصري القديم وزادت من إيمانه بأن الموت مش نهاية الحياة، ولكن الموت كان عبارة عن مرحلة انتقالية بيمر بيها كل المخلوقات، والمرحلة دي تعتبر نهاية الحياة الدنيا وبداية الحياة الأخرى. لا، وكمان كان عندهم اعتقاد تام أن الحياة الأخرى دي هيكون الإنسان منعم فيها جدا وبعيد عن كل مشاكل الدنيا. والدليل على كده ان الاحياء كانوا بيرسلوا خطابات لقرايبهم اللي ماتوا وبيطلبوا منهم المساعدة على المتاعب والمشاكل اللي بيقابلوها في الدنيا. طيب السؤال هنا بقى، هل كان اي حد يقدر انه يبعث في العالم الاخر ده ويحقق الحياة اللي كان بيتمناها فيه كمان؟ اكيد لا. بس قبل ما اتكلم معاك في الليلة الطويلة دي، المفروض يكون الشاي بالنعناع بتاعك بيتصب دلوقتي. يلا. أول حاجة عاوزاك تعرفها وهي إن بعث الإنسان في العالم الآخر كان بيتوقف على غرضين أساسيين، وهما الحفاظ على الجسد من التلف، وإن المتوفى ده وقرينه يحصلوا على كل اللي هيحتاجوه في الآخرة. طيب والغرضين دول هيتموا إزاي برضو؟ عن طريق شوية مقومات كده، منهم إعداد المقبرة والحفاظ على مكونات الإنسان السبعة وحفظ الجثة وتحنيطها والأساس الجنزي وأداء الطقوس الجنائزية، وكل ده هكلمك عنه بالتفصيل، بس خليك معايا واحدة واحدة كده. أول حاجة وهي إعداد المقبرة. اعتقاد المصري القديم وإيمانه بالحياة بعد الموت كان دافع قوي جدا ليه إنه يهتم بالمكان اللي هيتحفظ فيه جثته، وهيتم فيه تقديم القرابين والطقوس والشعائر على روحه، لدرجة إنه كان بيهتم ببناء المقبرة أكتر من بناء بيوت الحياة نفسها. وكمان كان بيشيد المباني الحياتية بالطوب اللبن والمقابر من الحجر، وكان بيصرف عليها مبالغ كبيرة جدا، وأطلق على المقبرة اسم بئر النحاح، ودي معناها بيت الأبدية. المقبرة مرت بتطورات كتير جدا على مر العصور من ناحية التخطيط والطراز والعمارة. يعني في عصور ما قبل الأسرات كانوا بيدفنوا الجثة في حفر صغيرة ومش عميقة وشكلها بيضاوي أو مستدير، وكانت بتبقى جنب مساكنهم أو في جبانات مستقلة، وده حسب أدواتهم البدائية وعقائدهم الجنائزية. هي حضارة أهل مرمض بني سلامة، دول كانوا بيشيدوا المقابر بين المساكن ومش بيحطوا فيها أي قرابين أو أساس جنزي، وده اعتقادا منهم إن وجود المتوفى بين المساكن هيغنيهم وهيغنيه عن القرابين اللي هيقدموها. والجثة كانت بتدفن في وضع القرفصاء على جنبها اليمين، وراسها بتكون في جهة الشرق أو الشمال الشرقي. جينا العصر بداية الأسرات، والمقبرة اتقسمت لبنائين، واحد منهم تحت الأرض لدفن الموتى، والتاني فوق الأرض، وده كان واخد شكل مصطبة لاستقبال الزوار وتأدية الطقوس والشعائر الجنائزية. في الدولة القديمة اتطورت المقبرة وأخدت شكل الهرم اللي كلنا عارفينه، وفي الدولة الحديثة كانت المقابر منحوتة في الصخر. بالنسبة بقى للنقوش والمناظر اللي على جدران المقابر دي، فالمصريين القدماء رسموا ونحتوا كل حاجة كانوا بيحبوها في دنيتهم وكل اللي كانوا بيتمنوه في الحياة الأخرى، وصوروا الحياة اليومية بتاعتهم وكل الثروات والأنشطة والأعمال اللي كانوا بيقوموا بيها، وده لأسباب كتير جدا، ومنها اعتقادهم ان روح المتوفى كل ما تنزل من السماء للمقبرة هتشوف المناظر اللي مرسومة وتقدر تتعرف على صاحب المقبرة. وده غير المناظر الدينية اللي رسموها برضو على جدران المقابر، زي طقس فتح الفم وزيارة الأماكن المقدسة وتقدمة القرابين. كل ده هنعرفه مع بعض بالتفصيل في فيديوهات تانية.